السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي مشتركي قناة زوم مغربية. ندخلوا في صلب الموضوع مباشرة، وهذه المرة مع الصحفي المصري اللي هو عماد فواز، واللي فضح السرقة اللي كانت أمس بزاف ديال الحوايج اللي هما مغربية في افتتاح ديال ألعاب البحر الأبيض المتوسط في وهران. واللي اقسم بالله يعني ما تفرجت في هذاك الافتتاح، شفت غير التصاور وبقيت كنضحك على هذاك اللباس. يعني كيبان لك اللباس المغربي مخنشل، كاينين اضافات وقيلا بغاو يميكسيو مع اللباس التركي باش يلا يجيبوا دف، ولكن كاين بعض انواع الالبسه اللي كيجيبوا الضحك. السلام منبوس مع شوراط وداك الشيء. المهم الناس اللي كيفهموا في اللبس غادي يفهموا اكثر. فالاخ عماد فواز كتب في الصفحه ديالو على الفيسبوك كما كتشوفوا في الصوره: قناوة فن مغربي ظهر في المغرب في مدينة الصويرة. فن مغربي قح ولد وعاش في المغرب ولم يخرج عن حدودها. الجزائر كالعادة لا يمكن أبدا أن تقيم مناسبة بدون أن تستر عوراتها التاريخية والتراثي والحضاري بتراث وحضارات وتاريخ الآخرين. قناوة فن مغربي واستعراض قناوة في افتتاح دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط في وهران. وقاحة هي فضيحة وليست ستر يعني الستر زعما كاين الفقر التراثي. فانا كنبغي نقول لك السي فواز باللي فاقد الشيء يسرقه. فاقد الشيء كيخنشلو. تما خنشلو تا بنو خلدون تا هو خنشلو بزاف ديال الحوايج. فما علينا، غنخليو هذا الموضوع جانبا. عندما من بعد واخا الصراحه قناوه ديالهم هما ديفيرون على القناوه ديالنا، غير من ناحيه الشكارات ومن ناحيه اللباس. فما علينا، غنخليو هذا الموضوع جانبا. كنبغي نوجه رساله لهذوك الكلاب ديال الفراقشيه، مع تحياتي للاخوه الجزائريين الاحرار. دوك الكلاب اللي ما عندهم ما يدار واللي كيفتخروا بحال هذا الشيء هذا، وكيجي كيحاول يطمس كل ما هو مغربي. كيفتخر الله هذاك النهار تشوف هذه الصفحه ملي شي جزائري باع شي سياره لشي مغربيه مستعمله ودير فيها تحت حفاضات باش ما تكسرش بالزيت، وفرحانين. حشيناها المغربيه هذه. شوف فين وصلت بهم الدمامه وقله الاخلاق، انهم فرحانين انهم كيف غشوا السيده. وهذه هي الاخلاق ديال هذوك هاد الكراغله وهاد الفرقوشيين والذباب ديال شنقريحه ومن معاه. يعني راه ما عطينا لا خدمه لا ردمه. فالاخوه ديال الشعب الجزائري الشقيق راه كيعرفوا هذا النوع مزيان، راه عطينا غير التكسويل. وهما دوك اللي كيبان لكم كيحسنوا على نواظرهم وكيخرجوا ديما وعندهم الفلوس وعندهم سميتو، راه داك هو الذباب اللي كتلقاه يدير شي سميه حسن ولا فهمتي، وما داير لا بروفايل لا والو، كيهاجم كل ما هو مغربي. اذا حنا ما هضرناش على التراث ديالنا اللي معروف كتخنشلوه، والعالم اليوم عرفكم كيفاش كيفاش كتسرقوا التراث المغربي بجميع انواعه. فكما فضحكم فواز من اجل قناوه اللي هو يعني تاريخيا فن بان في الصويره مع العبيد اللي كانوا كيجيو للصويره. يعني دابا غادي تعطيهم درس في التاريخ، وما عندهمش مع التاريخ. الانسان اللي ما عنده تاريخ راه ما غاديش يفهم في التاريخ، وما غاديش يبحث في التاريخ، وما غاديش يعرف التاريخ ديال مدينه الصويره او مدينه صور او مدينه ليكسوس كما سماها الاغريق الرومان اللي جات بين اعمده هرقل. فما علينا، اللي ممكن نقول هو ان هاد الكراغله يعني غادي نقدر نوصفهم بوسط السوسيولوجيا وعلم الاجتماع انهم عندهم اغبى حس مشترك، وانهم كيصدقوا الاكاذيب، وانهم كينسجوا الاكاذيب بيناتهم وكيبداو يحطوا فيها. الله يصاوب صافي وحق الله. المهم شكرا للسيد فواز لانه اختار لهذه النقطه هذه، ومرحبا بداك الدحش. قالوا ديك التصويره الاخوه اللي حطيت لكم في المنتدى ديال داك الدحش اللي كتمشي كيجري باش يعلق. يلا علق نشوفوا واش غادي تقول ثاني لا سميتو. غادي تقول باللي الجزائر كبيره وفي عمرها 4000 قرن وكذا. فالجزائر الحديثه راه عمرها غير 60 سنه، بغيتي ولا كرهتي، وبالدليل وبالتاريخ. لذلك ما عندكم لا تراث مادي، ما عندكم حتى حاجه، كل شيء مخنشلينو، وكل شيء اما تراث مغربي او تراث تركي عثماني او تراث فرنسي. هذا مكان، والفرنسيين اصلا هما اول وحدين فتحوكم بانكم ما عندكم حتى شي حاجه. يعني وهذا الشيء ماشي عيب، الانسان يصنع الامجاد ديالو. فتبارك الله عليكم والى اللقاء.